Bon, on continue l'explication ici de Jamel. Enfin, ce phénomène exprime la pression nécessaire, c'est-à-dire le seuil, pour qu'une gouttelette de fluide, enfin entre parenthèses l'huile, se passe le seuil comme expliqué en fait sur la figure. كما راكم تشوفوا في الفيجر هذه c'est-à-dire considérوا هنايا عندنا deux channels c'est-à-dire عندنا un pore gros pore c'est-à-dire pore كبيرة وهنايا بور صغيره ستادير كيما تعرفوا باللي ايماجينيو باللي عندنا ان ديبلاسمون تاع كتلات نتاع ويل راه ديجا ديبلاسي في انا في ميليو عنده بور ديجا دو سايز كبيره ومن بعد مومون دوني تتلاقى ديجا فيك ان بور وين يكون ديجا السايز تاع الريون بيان تاع الديامتر تاعها صغير الوغ كو هاد لا بريسيون لي بوسي ديجا الكتله تاع الويل في البور كبيره هادي ما يقدرش يزيد يبوسي الكتلات هادي باش تفوت في البور صغيره حتى تلحق واحد سيرتان فالور اللي يعيطولها لو سي ستادير واحد المينيموم كيلفو باش تقدر تبوسي ستادير باش نعرفوا هاد لو سي اللي لازم باش هاد الكتلات تباسي اترافير هاد الكابيلاريتي الصغيره هذا وبين هاد البور دو سايز اقل من البور سايز اللي راها فيه الكتلات هذه نقدروا نوتيليزون من الفيجر هذه كيما راكم تشوفوا لي ديفيرونت ايكواسيون لي فورميل اللي ديجا شفناها من قبل نكونسيدرو بلي الماء هنا راه يبوسي في الويل هذا بون هنايا كاينه الانترفاس اونتر الويل الماء كيما تعرفوا لا كنكونسيديرو لو بوين هذه ا بريم وهذه بي بريم بي نعرفوا بلي لا بريسيون في الا بريم اللي هو هنايا ايتيغال لا بريسيون بي بريم علاش باسكو رانا في فاز وحده اللي هي الويل ستادي لا بريسيون هنايا وهنايا سي كيف داكور alors que la pression في ال A' moins la pression A c'est-à-dire la pression هذه moins la pression هذه اللي هي no waiting phase moins waiting phase c'est-à-dire la pression في الفاز no mouillon moins la pression في الفاز mouillon اللي هي وشني la pression capillaire est égal 2 sigma cos θ sur R اللي هي هذه R تاعها. Par contre la pression B' اللي هو الفاز no mouillon moins la pression B c'est-à-dire في الأو الفاز mouillon est égal aussi quoi 2 sigma cos θ mais R صغيرة c'est-à-dire size هذا صغير لكن على قلنا باللي لا بريسيون بي بريم لكن درنا نعرفوا باللي لا بريسيون A بريم est égal لا بريسيون بي بريم من لي دوز ايكواسيون هذه واش تخرج لنا باللي لا بريسيون A مو لا بريسيون B في البوين هذه مو لا بريسيون B لا c'est-à-dire لا ديفيرونس دو بريسيون كيل فو باش هاد الكتلات تباسي اترافير هاد البور تاع السايز الصغيره هذه ايتيغال 2 سيغما خرجوا كوس تيتا 2 سيغما كوس تيتا كوم عامل مشترك ملتيبلي بار 1 سير ار صغيره موان 1 سير ار كبيره ستادير من لي دو فورميل هذه لانه علاه لو كان نديروا لا فورميل هذه باغ اكزومبل نجمعوا لي دو فورميل هذو نلقاو باللي نعرفوا باللي P ou bien la pression A prime moins la pression B prime هادو كيف c'est-à-dire se néglige les deux تبقى لنا لا بريسيون هذه هاد لا فورميل ناقص هاد لا فورميل نطيحوا في لا فورميل هذه معناتها لا بريسيون A moins la pression B تيغال 2 سيغما 1 سير R صغيره moins 1 سير R كبيره كوس تيتا هذه ceci كما نعرفوا هنا comme conclusion ceci étant la différence de pression nécessaire pour que la goutte d'huile passe le C هذه هي généralement le double capillaire ou bien l'effet de Jamal elle exprime quoi et وشنو هي physiquement c'est هذا الphénomène t'exprime exactement la pression de qu'il faut le minimum bien le C qu'il faut pour que une gouttelette تاع ويل تقدر تباسي من بور دو سايز كبيره بور تاع سايز صغيره فوالا نروحوا للبوين اللي موراها سي كوا سي النوسيون دو perméabilité relative généralement نعرفوا الا كان دو فلويد simultanément في circuit simultanément dans un échantillon on constate que ceci a pour conséquence de réduire la perméabilité de chaque fluide c'est-à-dire que عندنا دو فلويد قبل كيما نعرفوا باللي في الحاله تاع فلويد واحد ديجا الي ليبر لو كان تاع فلويد واحد يسيكير 3 ملي كولوم ما كاينش مشكل على الي ليبر الفلويد ما ديرونجي لو كان نحطو نزيدو فلويد واحد اخر باغ اكزومبل الماء يكون يسيكير يزيدو له الويل ولا الويل يكون يسيكير يزيدو له الماء c'est-à-dire دخلنا له فلويد واحد اخر وين يجيني في ليكولمون c'est-à-dire باللي relativement
الكابابيليتي تاع الفلويد باش يسيركيلي الي افيكتي بلا بريزونس تاع الفلويد الاخر. ونعرفوا بلي لا بيرميابيليتي ريلاتيف ايتيغال كوا ايتيغال لا بيرميابيليتي افيكتيف تاع الفلويد هذا سير لا بيرميابيليتي ابسولي. لا بيرميابيليتي ابسولي هي لا بيرميابيليتي نتاع الميليو بورو. Les valeurs de perméabilité relative sont toujours comprises entre 0 et 1. فهمنا ابيبري واش معناتها لا بيرميابيليتي ريلاتيف. نروحوا لا بلوسك علاش لو بليز امبورطون توجور عندنا كومين فاريابل اللي توجور هو يفاري اون فونكسيون تاعو لي زوتر بارامتر كيما البيرميابيليتي ريلاتيف والكابيلاريتي هي لا ساتيراسيون. ستادير راح نشوفوا لا فارياسيون دو بيرميابيليتي ريلاتيف اون فونكسيون دو لا ساتيراسيون. بون من هاد لي كورب هادو ديجا هاد لا كورب هذا نعرفوه شفناها نتراسيو هاد لا كورب هذه ولا كورب هذه سي لا فارياسيون دو بيرميابيليتي ريلاتيف اون فونكسيون دو لا ساتيراسيون تاع لو. كيما راكم تشوفوا هنايا ديجا هاد لي انفا دي بوين هادو ليكسبريمي اكزاكتومون في لا كورب هذه. كيما تشوفوا هنا لا بيرميابيليتي دويل معناتها تاع الويل تبدا تهبط. معناتها علاش كيما راكم تشوفوا هنايا في لو بوين هذه عندنا لا ساتيراسيون تاع لو ريديكتيبل. ستادير لا ساتيراسيون وين الماء ما يقدرش يبوجي. نيماجينو بلي عندنا جيزمون فيها الويل 80% ويل وعلى بالنا بلي 20% تاع الماء هذاك عيطوا لها لا ساتيراسيون دويل ريديكتيبل اللي ما هيش تبوجي ديجا تكزيستي في الريزرفوار. ولا باسكو علاش جينيرالمون تاعنا الريزرفوار سي لي كونسيديري كوم ريزرفوار ومويون الو هذيك لا كونتيتي تاع الماء تكون ديجا لاصقه كولي في الباروا سوليد نتاع لي غران تاع الريزرفوار. وفي الميليو معناتها اونتر الويل ولي غران سوليد تاع الريزرفوار توجور كاين لاكوش تاع الفيلم تاع الماء. ستادير اللي راها كولي لاصقه في الباروش الماء هذيك ما تبوجيش بوسك سي لا فالور ريديكتيبل. كيما نشوفوا لهنايا اون فوا نبداو نزيدو في الماء. لو كان نجيكتيو الماء باغ اكزومبل نبداو نزيدو الماء في الريزرفوار تاعنا نبداو نعرفوا باللي هاد لا ساتيراسيون ما تعودش الي بلي لا ساتيراسيون ريديكتيف مادام رانا نراجوتو في الماء شاك فوا لا ساتيراسيون هذه تزيد. كي تزيد لا ساتيراسيون هذه اوتوماتيكمون لو غاست معناتها اوتوماتيكمون الكابابيليتي نتاع الماء مادام رانا نزيدو في الماء يبدا يزيد قدرته باش يسيركيلي تبدا تزيد. وهي هذه لا بيرميابيليتي ريلاتيف تاعو. الوغ كيما راكم تشوفوا هذا سي كورب تري امبورطون ا كومبروندر. كيما راكم تشوفوا مع نزيدو لي كونتيتي صغار تاع الماء كيما هنا ساتيراسيون تزيد لا كابابيليتي نتاع الماء باش يسيركيلي اللي هي البيرميابيليتي ريلاتيف تاعو اي تزيد بشويه. بار كونتر شوف لا كونتيتي صغيره برك تاع الماء نزيدوها تهبط كونسيديرابلومون لا بيرميابيليتي ريلاتيف تاع الويل. معناتها اون فوا نزيدو الماء باسكو الويل ديجا لا كان زدنا الماء صافي اون بارتي تاع الويل هذيك راح ديبلاصات برودوزيناها وعوضناها بالماء. ستادير القدره البيرميابيليتي ريلاتيف تاع الويل تبدا تنقص لانه علاه الماء راه يزيد يونسي دي سويت كاع على قد ما نزيدو الماء على قد ما البيرميابيليتي ريلاتيف تاع الويل تنقص. علاه لانه الساتيراسيون تاعو راح تنقص باسكو علاش الا كان زدنا منا ستادير رانا نزيدو في الساتيراسيون تاع الماء اوتوماتيكمون الا كان نزيدو في الساتيراسيون تاع الماء رانا نقصو في الساتيراسيون تاع الويل حتى وين نلحقوا لو بوين وين لا ساتيراسيون تاع الويل تاع الويل بليطو تاع الماء الي ماكسيموم. ستادير نزيدو ننجيكتيو الماء ا مومون وين الويل ما يزيدش يبوجي. ستادير كيما شفنا في الفينومين اللي قبلها هذيك كيفاش يصرى الويل ريزيديال. وهذيك لا كونتيتي اللي تبقى في الريزرفوار يعيطوا لها اس او ار سي لا ساتيراسيون دويل ساتيراسيون ويل ريزيديال. معناتها رانا نقصوا في الكابابيليتي تاع الويل باش يسيركيلي باش اون اجوتو الماء في الريزرفوار ا مومون دوني حتى وين يعود عندنا كم ماكسيموم ساتيراسيون دو ماكسيموم وساتيراسيون دويل ريزيديال. ستادير في لو بوين هادي البيرميابيليتي ريلاتيف تاع لو الي ماكسيموم والبيرميابيليتي ريلاتيف تاع الويل الي نيل. ستادير الويل يبوج بلي سي بون. بار كونتر دي فوا يبوزو لا كيسيون يقول لك علاش هذه بدات من هنايا وهذه بدات من هنا. سي بون سي فري باسكو لا كيسيون هذه اللي ديجا بوزي في الكلاس المره اللي فاتت باسكو علاش هنايا نعرفوا ابيبري باللي الا كان حطينا 80% بالجيزمو معمره بالويل و20% معمره بالماء برك. لو بوين هذه اللي نلحقوها ماهيش معناتها 80% ماء و20% ويل نو باسكو جينيرالمون لا كان شفتوا في الكتابات وتقراو كلش يقول لك توجور لا ساتيراسيون دوير اون ويل ريزيديال تبقى في الجيزمو من 40 حتى ديفو تلحق حتى 50% 30 40 50% دويل ريزيديال. ستادير لا كونتيتي نتاع الويل اللي تبقى في الجيزمو كبيره بزاف. سي بور سا لا فالور لا بيرميابيليتي ريلاتيف ماكسيموم تاع الويل
بليتو تاع الماء ما تلحقش تاع الويل، باسكو الويل كان ديجا 80% في الجيزمو وكان غير 20% تاع ماء. بار كونتر كي يعود الويل ما يبوجيش وتتحمر الجيزمو بالماء، الكونتيتي ريزيديال تاع الويل ريزيديال تبقى 30 40% ماشي 20 ديجا، تكون كبيره ديجا. ولا كابابيليتي تاع الويل تاع الماء ما تلحقش لا كابابيليتي انيسيال تاع الويل في الديبي تاع لي كولمون في الجيزمو. فوالا سي بور سا ما يبداوش لي دو من انفا ما يكونش عندهم ديما فالور ماكسيموم تاع ريلاتيف بيرميابيليتي. ديجا هادي باسكو لا لوا دو دارسي ديريكتومون يوتيليزابل بور شاكان دي فلويد، باسكو نديرو لي زانديس 1 لي بروبريتي اللي يكون ديجا ديفيرون. معناتها علاش الكا اس هنا بيرميابيليتي ابسولي والبيرمي اس سيكسيون ما درنالهمش ان باسكو علاش هذم لي بالميليو بور. بار كونتر هادي ريلاتيف لي بالساتيراسيون تاع الفلويد 1 الفيسكوزيتي لي بالفلويد، ستادير وين يكون حاجه خاصه بالفلويد نديرو لها لانديس سوا 1 و 2 باسكو عندنا اكثر من فلويد في الكولمون تاعنا. بون نشوفوا لو بوين الاخرى باسكو نسيو نكملوا في الفيديو هذا على الاقل ريفيزيون في الفارياسيون تاع لا بريسيون كابيل. كيما شفنا الفارياسيون تاع البرميابيليتي ريلاتيف اون فونكسيون دو لا ساتيراسيون، نشوفوا لا فارياسيون تاع بريسيون كابيلير اون فونكسيون دو لا ساتيراسيون، ونعرفوا في هنايا دو فينومين تري امبورطون سي سكون ابل الدريناج الا امبيبيسيون. كيما راكم تشوفوا لهنايا هادو لي دو فينومين سون اكسبريمي في لا كورب هذه. في لا كورب هذه كيما تشوفوا حنايا على بالك بالدريناج والامبيبيسيون بالجيزمو في الديبي تاع قبل ما تعود فيها الويل اليتي ديجا رومبلي بالماء، كانت معمره بالماء. ومن بعد ما صارت ليميغراسيون تاع الويل من لا روش مير فير لو جيزمو فير ريزرفوار، الو ريزرفوار الويل ديبلاصا هذاك الماء اللي ديجا كان معمر في الجيزمو ورومبلاساه وحكم بلاصتو. الو البروسيس الاول ديجا نتاعنا هو سي ان بروسيس دريناج، سيتادير ديجا لا بريسيون كابيلار كي تشوف لهنايا هذا ساتيراسيون نو مويون، ستادير الويل اللي هو في الكان تاعنا ديجا في البوان هذه ديجا هذه ساتيراسيون فلويد مويون ديجا كانت ماكسيموم قبل هنايا في البوان قبل ما يصرى لاريفي تاع الويل. هنايا الويل تاعنا ديجا يبدا يحضر في الجيزمو. اون فوا يحضر في الجيزمو الكابيلاري بريشر تزيد، لانه انا نعرفوا بلي كابيلاري بريشر ايتيغال اكوا ايتيغال لا بريسيون في الفاز نو مويون موان لا بريسيون في الفاز مويون. الا كان لا فاز نو مويون تاعنا الويل هو راه يزيد، ستادير راه يحضر في الجيزمو جا من لا روش مير تيميغرا. اون فوا يبدا يزيد في الجيزمو تبدا الكابيلاري بريشر لانه هو لا فاز نو مويون. الا كان زاد هذا التيرم هذا صافي التيرم هذا يزيد، لكن زاد هذا التيرم هذا ينقص، هذا ينقص بليتو. الوغ كي تزيد بريزونس تاع الويل في الجيزمو يبدا الكابيلاري بريشر تزيد حتى تلحق المومون وين يبقى ماكسيموم تاع الويل. معناه نلحق ليطا وين يكون 80% ويل وتكون ساتيراسيون فلويد مويون اللي هي جينيرالمون تكون نسمي فيها انا بليزو 20%، قد تكون 25 30 اصابوا على حسب لا مويابيليتي تاع لا روش. الو بار كونتر كي راه يحضر الويل في الجيزمو ستادير لا كونتيتي تاع الماء في الجيزمو راه تنقص، مادام راه الويل يجي للجيزمو ينقص. هاد البروسيس يعيطولو الدريناج نيميرو 1، يعيطولو الدريناج باسكو الفلويد نو مويون يبوسي في الفلويد مويون. بار كونتر في لوكان زوجه وين باغ اكزومبل نبدا نكسبلوطيو جيزمو هنايا كيما راك تشوف معناتها كيعود عندنا الويل في الجيزمو ونبداو ننجيكتو في الماء، رانا نحضروا في الماء ونبوسيو في الويل. ستادير في البروسيس هذا سي لو ديبلاسمون دان فلويد مويون بار دان فلويد نو مويون بار فلويد مويون اللي هو يعيطولو بروسيس لامبيبيسيون. معناتها في لو بوين هذا ديجا الساتيراسيون تاع الماء راها تزيد الكابيلاري بريشي راه ينقص، مادام راها تزيد لانه هو الفاز مويون راه هناك، مادام الماء راه يزيد هنا باسكو علاش هذه لا ساتيراسيون تاع واش تاع لا ساتيراسيون تاع الفاز نو مويون نو مويون. معناتها كي تعود تمشي هكذا نتاع لا فاز مويون راها تزيد. معناتها كي تزيد لا ساتيراسيون تاع الماء اوتوماتيكمون الكابيلاري بريشر ينقص، لانه الكابيلاري بريشر تيغال لا بريسيون نو مويون مو لا بريسيون مويون. سي بور سا راح تشوفوا هنايا لا بريسيون البريسيون كابيلاري تنقص حتى تلحق وين المومون وين لا ساتيراسيون ريزيديال اون فلويد نو مويون. معناتها اس او ار جينيرالمون المومون هنا تكون اكبر بويسك هنايا علاش سي جيست شيماتيزي لي دو فينومين برك. الور من هنايا لا كورب 1 ريبريزونت لا ريلاسيون بريسيون كابيلار ساتيراسيون اون فلويد نو مويون. pour ce process نعيطولو le drainage. le deuxième process نعيطولو l'imbibition. Voilà, c'est pour ça هنايا c'est ce qu'on appelle l'explication تاع la variation. c'est le dernier point كما راكم تشوفوا هنايا le process très important لازم تفهموه وتعاودوا تركزوا مع الهضره اللي كنت نشرح فيها هذه مليح. كيفاش le process تاع الدريناج enfin drainage et l'imbibition en fonction de la variation de la pression capillaire
en fonction de la saturation. toujours ركزوا باللي هنايا سي لاغمونطاسيون ماشي ساتيراسيون دوبل في ساتيراسيون نومويو، وهنا كابيلاري بريشر. جيسبر باللي ان شاء الله هاد لابارتي الاولى تاع ريفيزيون فادتكم ان شاء الله لي ديفيرونت بوين نيسيسير اللي شفناهم ديجا قبل لاري. et on se rencontrera